هو اللي منور اصفر ده. ده قطر مصر. اصبروا بقى يا جدعان، اقعدي يا اسيا هناك يا اسيا، روحي اقعدي في الظل يا اسيا هناك. انت بتخاف يالا؟ اهو جاي اهو النور بتاعه اهو يا مريم، هيعدي الكوبري خلاص اهو. سامع صوته؟ صور يا بابا صور. انا خايفه يا بابا. مفيش. قطر التلج اهوت بيخزن ليه قطار مرسى مطروح، ودخول التلج اهو زي ما احنا شايفين بسرعته كلها. ولا في اي حاجه ولا ده حاجه. ايه ده مشي بالراحه ليه كده والله بيبقى